قصيدته للشاعر نزار قباني، قصيدة غرناطة. في مدخل الحمراء كان لقاؤنا، ما أطيب اللقيا بلا ميعاد. عينان سوداوان في حجريهما تتوالد الأبعاد من أبعادي. هل أنت إسبانية؟ سألتها، قالت وفي غرناطة ميلادي. غرناطة وصحت قرون سبعة في تينك العينين بعد رقادي. وأمية راياتها مرفوعة وجيادها موصولة بجيادي. ما أغرب التاريخ، ما أغرب التاريخ كيف أعادني لحفيدة سمراء من أحفادي. وجه دمشقي رأيت خلاله أجفال بلقيس وجيد سعادي. ورأيت منزلنا القديم وحجرة كانت بها أمي تمد وسادي. والياسمينة رصعت بنجومها والبركة الذهبية الإنشادي. ودمشق أين تكون؟ قلت ترينها في شعرك المنساب نهر سوادي. في وجهك العربي في الثغر الذي ما زال مختزنا شموس بلادي. في طيب جنات العريف ومائها، في الفل، في الريحان، في الكباد. سارت معي والشعر يلهت خلفها كسنابل تركت بغير حصادي. يتألق القرط الطويل بجيدها مثل الشموع بليلة الميلاد. ومشيت مثل الطفل خلف دليلتي وورائي التاريخ كوم رمادي. الزخرفات أكاد أسمع نبضها والزركشات على السقوف تنادي. قالت هنا الحمراء زهو جدودنا، فاقرأ على جدرانها أمجادي. أمجادها ومسحت جرحا تانيا بفؤادي. يا ليت وارثتي الجميلة أدركت أن الذين عنتهم هم أجدادي. عانقت فيها عندما ودعتها رجلا يسمى طارق بن زيادي.